السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في ناس كتير كلمتني وقالت لي احنا استخدمنا المينوكسيديل بناء على الكلام بتاعك وعلى فيديوهاتك، وجاب معانا نتيجه في الاول وطلع لنا بيبي هير وكل حاجه وفي شعر اصفر موجود هنا، ولكن بعد كده مفيش نتيجه ثانيه وما بيعملش اي حاجه جديده وشعرنا لا بيطلع ولا بيقع ولا اي حاجه. فهل ده عيب مثلا في نوع المينوكسيديل اللي احنا بنستخدمه، ولا مشكله في طريقه الاستخدام، ولا نستخدم الفوم مكان السبراي، ولا السبراي مكان الجل، ولا نستخدم ايه بالظبط؟ في الفيديو ده هنجاوب على كل الاسئله دي، بس قبل ما تبدا ما تنساش تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. اهلا بكم مره ثانيه. انا محمد سويلم. الناس اللي اول مره تشوف فيديوهاتي انا كان شكلي زي ما حضراتكم شايفين في الصوره دي، وحاليا زي ما انتم شايفين، والفضل طبعا لله سبحانه وتعالى اولا، ثم تشجيعكم ثانيا، واخيرا الوصفات الطبيعيه والعلاجات اللي اتكلمت عنها في فيديوهاتي اللي فاتت. وطبعا مش بقول للناس استخدموا كل اللي اتقال في الفيديو، اختار اللي يناسبك واستخدمه. نبدا بقى في موضوع الحلقه النهارده، واللي بعتبره موضوع مهم جدا، وهو اللي هيحدد اذا كنا نستمر مع المينوكسيديل ولا لا. المينوكسيديل وبعض الناس بتقول عليه ان هو بعد فتره بيفقد قوته والجسم بيتعود عليه وهكذا. في ناس بتقول ان احنا بنستخدم المينوكسيديل ما بيجيبش معانا نتيجه بعد فتره، وناس ثانيه قالت المينوكسيديل بعد فتره المفروض تغير النوع لان الجسم بيتعود عليه وهكذا. علشان نجاوب على الاسئله دي لازم نفهم المينوكسيديل اصلا بيشتغل ازاي، او هو عباره عن ايه. المينوكسيديل ده عباره عن موسع للاوعيه الدمويه اللي موجوده في فروه راسك او في اي مكان هترش عليه. يعني ايه؟ يعني الوعاء الدموي ده عباره عن ماسوره، شريط خط بيودي الغذاء للبصيله. لما نوسعه شويه نسبه الدم هتوصل اكتر، فنسبه البلازما اللي بتحمل الغذاء هتوصل اكتر. بمعنى الكلام ان المينوكسيديل ما بيحطش غذاء، ما بيضيفش حاجه جديده لفروه الراس، كل اللي بيعمله انه بيوصل لها الدم بصوره اكبر من الاول، وبالتالي الشعر بيعتمد في الاساس على الغذاء اللي موجود في جسمك. طيب لو احنا بقى عندنا مشكله في الحديد، مشكله او انيميا بمعنى اصح، عندنا مشكله في معادن ثانيه زي الزنك والنحاس، عندنا مشكله مثلا في الفيتامينز، فيتامين دي وليكن، المشاكل دي كلها المينوكسيديل مش هيعالجها، كل اللي بيعمله انه بيوصل الغذاء زي ما هو. فالغذاء ناقص فيتامينات، ناقص معادن، دي مش مشكلته، ودي المشكله اللي المفروض انت تكون عارفها من البدايه قبل ما تستخدم المينوكسيديل. ولذلك بنصح الناس انها تحلل انيميا وتحلل مخزون فيتامينز قبل ما تبدا تعمل تستخدم المينوكسيديل عامه. طيب دي اول نقطه. نيجي بقى لاجابه السؤال اللي الناس بتساله. السؤال بيقول انا بقالي فتره بستخدم المينوكسيديل وجاب معايا نتيجه وطلع بيبي هير في الاول، ولكن ما طلعش بعد كده شعر ومفيش اي جديد، بقالي 3 شهور بستخدمه ومفيش نتيجه. خلينا نقول ان انت كله تمام وحللت معادن وحللت كله تمام، ما عندكش اي مشاكل ومفيش انيميا، مفيش نقص فيتامينز، كله تمام، ومع ذلك ما بيحصلش نتيجه. خلينا عارفين ان بدايه المينوكسيديل بيساعد البصيله على انها تشق طريقها. يعني شعر اصفر بيطلع ده شعر ضعيف محتاج غذاء ضعيف جدا، فبالتالي هو ما بيعملش اي بروسيس كبير مثلا علشان يحتاج غذاء طويل او كتير. لكن لو دخلنا مثلا في المرحله الثانيه والفيز الثاني، الشعره بقت محتاجه او البصيله محتاجه حاجات اكتر. زي ايه؟ محتاجه انها ترجع للونها الطبيعي، محتاجه تكون سميكه، محتاجه تكون طويله. كل الحاجات دي اللي انت بتعملها دي بقى لود اكبر على الغذاء اللي موجود، فبالتالي بتاخد وقت. خلينا ناخد مثال تاني. مثلا عندك البيبي، سرعه مثلا نمو شعر البيبي اللي هو البيبي العادي اللي لسه مولود هتلاقيها بطيئه عن سرعه شعر حد تاني في عز شبابه وما عندوش طبعا صلع. ليه؟ لانه خلاص الشعريه بقت في قوامها الكامل وفي قوتها الكامل، والبصيله بقت في قوتها الكامله، فبالتالي بتطلع اسرع. يعني انت لو ممكن في ناس بتحلق كل شهر وفي ناس بتحلق كل 3 اسابيع. الناس اللي بتحلق كل 3 اسابيع ده هل شعر البيبي بيطول بنفس المده دي؟ لا، لان البصيله ما كونتش كامله، الشعرايه ما خدتش الغذاء الكامل بتاعها. فمرحله من 3 شهور لحد 7 شهور مثلا ممكن ما تحسش بفرق. وبالدليل عندك مثلا صوري، انا الصوره دي مثلا كانت من حوالي تقريبا بعد استخدام المينوكسيديل من 3 ل 4 شهور. استمريت فتره كبيره جدا مش حاسس بفرق لحد ما وصلت للمرحله دي اللي هي تقريبا بعد 9 شهور من استخدام المينوكسيديل. يعني تقريبا قعدت في النص 4 شهور او 5 شهور مفيش فرق، لحد ما بدا الشعر ياخد لونه والبيبي هير يطول. طب ايه اللي هيحصل عشان برضه تطمن؟ البدايه الاولانيه اللي هتحصل معاك ان الشعريه هتطول، بعد كده تبدا تاخد لون اغمق شويه، بدل ما كانت صفراء تبقى بني وهكذا. نفرض بقى ان انا لما جيت وصلت المرحله دي ما لقيتش في اي حاجه بتحصل وما كملتش، توقفت. التوقف ده اخطر حاجه ممكن تعملها. ليه بقى؟ لانك انت زي ما قلنا احنا وسعنا الشعيرات الدمويه اللي بتطلع الغذاء، جيت فجاه قمت قافلها. قفلتك لنسبه الغذاء اللي بتطلع لفروه الراس دي او بتطلع للبصيله، انت كانك منعت عنه الغذاء. فحتى هو بعد ما كان ادابتد وبدا يتعود على نسبه الغذاء اللي طلع له سواء كبيره او قبل استخدام المينوكسيديل ضعيفه، انت خلاص
وسعت له المجال وخليته ياخد غذاء اكبر، بعد كده منعته عنه. ده هيعمل زي انتكاسه للشعر، والشعر هيقع بصوره اكبر لانك انت وقفت المينوكسيديل فجاه. فحتى لو قررت انك توقف مينوكسيديل فتوقفه واحده واحده، وده اللي انا ما عملتوش، انا كملت واستمريت، ولذلك شعري الحمد لله دلوقتي زي ما انتم شايفين. يعني باختصار مع استخدامك للمينوكسيديل في البدايه هتحس ان في تساقط للشعر، وده شيء طبيعي جدا لان خلاص احنا قلنا دي مرحله من مراحل نمو الشعر الى مرحله التساقط، وده ممكن يحصل معاك من اول شهر مثلا لحد 5 اسابيع، تستمر بقى من اول اسبوع، ثاني اسبوع، ثالث اسبوع، لحد 5 اسابيع. بعد كده التساقط ده هيبدا يقل وتبدا تحس ان في بيبي هير ظهر معاك. هتستمر بالمرحله دي لمده 3 شهور. في ناس طبعا ممكن يوصل معاها نتيجه افضل من كده، ولكن احنا هنقول ان احنا اللي حصل معايا انك انت 3 شهور كده، من 3 شهور ل 6 شهور هتبدا تحس ان مفيش حاجه قويه بتحصل، لان طبعا انت خلاص عينك شافت البيبي هير وهو بيطلع بس، مش هتشوف الباقي بعد كده ايه اللي بيحصل. طيب خلاص احنا وصلنا للمرحله دي، بعد 6 شهور ل 9 شهور تبدا تحس بنتيجه ثانيه. وانا الحمد لله في الوضع اللي انا فيه ده كملت سنه تقريبا، والحمد لله راضي جدا، وما زلت مستمر على المينوكسيديل. يعني الخلاصه هيبقى تساقط في الشهر الاولاني، نمو ل3 شهور، توقف لمده 3 شهور، نمو بعد 3 شهور، وهكذا. يعني نصيحتي الوحيده ليك في الموضوع او في كل المراحل دي، استمر استمر استمر، وخليك ماشي على نفس الروتين اللي انت ماشي عليه، وما توقفش استخدام المينوكسيديل فجاه لو قررت انك توقفه. في النهايه لو عندك اي اسئله ممكن تسيبها في كومنت، وما تنساش طبعا تعمل سبسكرايب للقناه ولايك للفيديو وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.